أنا كريم، راجل من الناس اللي عايشين في صمت. ما كنحكيش بزاف، ما كنشكيش، كنصبر وكنقول الله كريم. في 2008 كنت شاب في بداية الطريق، ما عنديش لا إرث لا دار لا حتى حاجة. كنت ساكن مع بابا في الأرض في واحد الجهة اللي خاوية، وقلت مع راسي: نوض يا كريم، بني دار وخلي راسك مرفوع، يمكن غدا تلقى مرتك وولادك وتحتاج سقف يسترك. خدمت، كديت وسهرت، نهار في الشركة وليالي في البناء فوق داك الطين. كنت كنشد المطرقة وكندق، الناس كيدوزو وكيقولوا: الله يعاون كريم، ولد الناس ما كيسول حد. مرت السنين وانا كنجمع درهم بدرهم، شريت سلعة والسيمة والحديد وما طلبتش من حتى واحد ريال. في 2014 كملت الدار، صغيرة ولكن دافية، فيها ريحة تعب السنين. فرشتها، جبت مراتي ولادي الصغار، وكنا كنعيشوا في ستر ورضا. سنين عاش في هاد الدار في هنا وراحة. جابت ليه مرته بنية، ومن بعد بنت أخرى، ومن بعد ولد. فرح بيه فرحة كبيرة. كانوا الضحك، اللعب ورائحة الطياب كلها كتعني حاجة وحدة: كريم ولا عنده عائلة. لكن الحياة ما كتبقاش على حال. أمي الله يرحمها من سكتة، الله يرحمك يما والله يوسع عليك في هاد الدنيا، امين يا رب. ما كانتش معانا، توفات قبل ما نشوف الفرحة، ولكن ديما كنت كنحسها معايا في كل حجرة، في كل عرق سال مني. سنين وانا ساكن في هاد الدار، الناس كيعرفوني، الجيران شاهدين، وحتى الارض ماشي ديالي، الارض الاب اللي عطاها ليا في 2008 باش نكون ديالي وتكون دار ولادي مضمونة. لكن فجأة الدنيا ضربتني في ظهري. في عام 2025 باه تبدل، تزوج بوحدة جديدة وبدا كيتبع كلامها وقلبه تحول. جا كيقول لي: خرج من داري، هاد الارض ديالي والدار ديالي. انا وقفت بلا نفس، كلماته كانوا بحال الطعنات. هذا اللي رباني، اللي كنت كنقول عليه ضلي، اليوم بغى يرميني انا ومراتي ولادي للزنقه. ما عمري طلبت منه حاجه، بنيت من مالي وكنت ساكت، ما عمرني رفعت عيني فيه ولا قلت له لا. واليوم كنجري بين المحكمة والدار، في يدي اوراق، شهود، صوره، ولكن في قلبي الم ما كيتكتبش. اللي وجعني ماشي غير الظلم، اللي وجعني هو ان اللي كيعرف حقي هو اللي بغى يطردني، بغى ياخد دار فيها ضحكة بناتي وصوت ولدي وريحة الميمونة اللي كنديرها مع مرتي. انا ما باغي لا ميراث لا ارض لا صداع، باغي غير نعيش بكرامتي في دار بنيتها من قلبي. كريم بقى كيقول في نفسه: انا ما باغي نضر حتى حد، غير بغيت نحمي حقي. وهذا الوالد كيفاش نرفع عليه دعوة؟ وكيفاش نسكت ونخليه يظلمني؟ الدنيا بقات واقفة، لا حكم نزل لا القلب ارتاح. ولكن كريم في هاد العاصفة كيبقى كل ليلة كيسجد وكيقول: يا رب رجع لي حقي بلا ما نخسر باه ولا نخسر قلبي. انا ماشي طماع، غير باغي نبقى مع ولادي في دار بنيتها من قلبي. انا ماشي عاق، انا ولد بار ولكن مجروح. كان ممكن نسكت ولكن حقي ما نخليه يضيع. بغيت نبقى في داري ونعيش بسلام، بلا محاكم بلا خصام. ولكن الا كان قدي نحارب باش نحمي دار ولادي، غادي نحارب بصبر وبالله.